الصحة والعافية. اليوم رح نحكي عن موضوع السعال نكمل فيه. رح نحكي عن السعال عند الأطفال. السعال عند الأطفال إذا كان مدته أكثر من شهر فهو اسمه سعال مزمن، أقل من شهر سعال حاد. أشهر أسباب السعال الحاد اللي نعرفها هي الإنتانات الفيروسية، سواء الإنفلونزا، الكومن كولد، الار اس في. هدول الفيروسات بتسبب سعال، سواء بتخريش القصبي، الانفسام الموجود بالرئة، أو بسبب إنتاج مفرزات غزيرة. هذه بتخلي الطفل يسعل، والسعال مثل ما ذكرنا هو آلية دفاعية، لهيك نحن ما بنعمد على تثبيته بأي حالة إنتانية سواء فيروسية أو جرثومية. والحالات اللي بيكون فيها إنتاج جرثومي دائما هي تتطلب إعطاء صادات حيوية، وما بيتم هذا الشيء إلا بإشراف طبيب أطفال مختص أو طبيب أمراض صدرية. من حالات السعال المزمن، السعال المزمن ممكن يكون سعال جاف. هذا الشيء بيصير بالأمراض التحسسية، التهاب القصبات التحسسي، أمراض الربو عند الأطفال. ممكن يصير بسبب تخريج مفرزات المعدة، ممكن يكون السبب هو الناميات، ضخامة الناميات، وجود التهاب بالناميات بسبب مفرزات أو بالجيوب الأنفية، بسبب مفرزات خلفية. هذه المفرزات توصل للقصبات تعمل سعال جاف، أو ممكن بعض الأحيان يحس فيها الطفل مع بلغم ويبصق بلغم. حالات السعال المزمن مع بلغم منتج للمفرزات، هي حالات لازم ننفي الالتهابات المزمنة، وعلى رأس التي بي والأمراض المشابهة. حالة سعال متكرر، ذات رئة متكررة، أمراض تنفسية متكررة، لازم ندور على السبب. ممكن يكون السبب هو مشكلة تشريحية بالطرق العلوية، يعني ضخامة اللوزات، ضخامة الناميات بتسبب دائما مفرزات اتجاه القصبات، ممكن تعمل التهابات رئوية متكررة. التهاب الجيوب المزمن ممكن يعمل التهابات رئوية متكررة بنفس السبب، وجود المفرزات الأنفية اللي عم توصل للصدر. الأسباب الخلقية، التشوهات الخلقية ضروري جدا فيها بحالات السعال المزمن عند الأطفال. وجود مشاكل بين المري مثلا والرغامة أحد أسباب الالتهابات المتكررة. وجود أمراض كثير، فيها كثير أمراض خلقية ممكن تتظاهر بالتهابات رئوية متكررة، أمراض مناعية ممكن تتظاهر بهذا الشيء. فدائما الالتهاب المزمن، السعال المزمن، لازم يكون له متابعة خاصة من قبل طبيب الأطفال لنفي السبب. وهي بتطلب بعض الأحيان تحاليل وصور شعاعية، ممكن حتى طبقي محوري للصدى. كل الحالات السعال الحاد والسعال المزمن عند الأطفال نركز إنه السعال هو آلية دفاعية وظيفته حماية الجسم، فنحن عادة ما بنعطي مسبطات سعال. ممكن نعطي شيء يخفف من التخريش القصبي، وعادة نشتغل على موضوع الأدوية المحيطية اللي تشتغل على الرئة، وليس الأدوية عند الأطفال، الأدوية اللي تشتغل على الدماغ، الأدوية المركزية. لأنه السعال مثل ما ذكرنا بالفيديو السابق هو منعكس، بيبدأ من الدماغ. فلما نحن بدنا نشتغل على إيقاف السعال عند الأطفال، نشتغل على أدوية ملطفة محيطية أكثر. هي الأدوية أمانا هي الأدوية مثل الكلورفينرامين، الكربوسيستين اللي هو حال بلغم. ممكن حتى النباتات الطبيعية تفيدنا بهي الحالات. الزعتر البري مثلا والعسل هو أحد أفضل الأدوية. العسل نعطيه أنت بعد عمر السنتين، الزعتر البري نفس الشيء، إنه من أحد أفضل الأدوية. النعنع اللي فيه دور توسيع قصبي، هدول من الأدوية اللي ممكن تفيد. دائما بحالات السيلان الأنفي بنذكر اللي بيسبب للسعال قطرة السيروم الملحي كافية إن تغسل الأنف بشكل جيد وتخفف من السعال عند الأطفال. أتمنى تكونوا استفدتوا من هذا الفيديو، واللقاء مع الفيديو القادم وهو السعال عند البالغين. شكرا لكم.